عزوز سلامتنا تقبلوا كبرات تقاتلتي دا إيرترا أبزز اللقمو سلام انتقنا نتمننا كموترون روز تدالو زينا حزنا لكم قريبنا لنا نمكت تالكم بخبرنا عدمكو نايلومي تحزتنا أب إيرترا زلو مسارة المعات المحيال قطبة وعدلات المسفح زعلمه بنك المعات أفريكا 219.7 مليون دولار فاينانسا وحبز كمز قبره بتمساسال الزيناون بنك المعات أفريكا نيتيوبيا دبوب سودان جيبوتي زت أساسر منقردين مسرح زوعل 314.4 مليون دولار كمز سبقية أفريت الله نزي زينا زملكت ملوء تحستو كتسمعوه فيدريشن كعس أجر عالم فيفا لو معمت نزي جمرو شلمات سلام فيفا نبريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب بوغ عركي بولو ترامب وني ذبأني يللومو نسوهم كان سعوينا منيستر ديتا سلام أبال بيت مخرج كل الأوروميا نبر أتو تاي دندقا أبز تخصصلو مزقب كسي لو معتي نايبي موسانة تمحلالي فلولو أتو تاي لو معتي وسانة تمحلالي فلو بتنتو قداي زرعي فيدرالاو الحلوة بيت فردي زي حقاوي مساريا حيسكا بمركابكا قبنينياخا تبايلولو زرزر حبريتا نايت مقابايا نايت زينا أقالي بريزيدنت دونالد ترامب نتي أمبراع كونغو مس رواندا زتنحنو ويح عمتات زتنح الليجت نمفتح زعلمه عبي سممح كمستبتها أفليتو له نزيو من كالوتن زرزر قدات هيزنا قريبنا لنا مسانا تنحو لايك شيرن سبسكرايبن مقبار هاي ترسعو دونالد ترامب ناي فيفا شلمات سلام يقبأني بمبالغ تقبلو فيدريشن كعس أجر عالم فيفا لو معمت نزي جمرو شلمات سلام لفيفا كعس أجري نعلم يحبرها فوتبول يونايتد زوال زبل متسوع زتوابو شلمات سلام نبريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب بوغي أبركيتو اتسنا ساعت شلمات اب واشنطن دي سي اب زركب ماكل السنة بب جون اف كينيدي اب وان اجام دلدال وانك عالم اسران شدشتن يتغايدو فيفا نزي شلمات ابور حدار اسران حموشتن زبقسو كون كله علامو دما عالم لخاوي حدنا السلام نمرقات زي تلمدت عرين زغور ولك اسبات تافلتون ما مقانو تغليتو بريزيدنت ترامب نتشلمات أبز تقبل الأوان مدرن خجبر دلابز توهابو يقبأني بمبال تزاريبو زد ما علم لغاو سبورتن بوليتيكان أو حدا مدرخ زتراخبلو فولياقات آمي كوينو حالي كله وانك علم عسران شديشن أب أمريكا دان مكسيكون بحبار زدالو خوينو قطر تساتف تهدرات نبر وعن شمونتن كب مبالو نتمدرخ زبالت تاريخاو خمز قبرو يفلت يخون بر ازنايلو موساني سفيح كركر العائل اللو توقامتي تمسرح شلمات قلت سنة زقودلو مخانو بمتكاسة سبورتنا بوليتيكان مغيار زقبر فتنان اتي شلمات بخمز ملكع موهابو نتعمان النت فيفا املكت حطو زقطي بمبال لسقاتهم يقلتو لعلوي بيت فردي إثيوبيا لومي أبزو علو مقابايا منستري ديت السلام نبر أتو تاي دندا حقاو فقاد زيبلو مساري حيزكا ترخيبكا بزبل كسي ناي شوعة عامتن كل تورحن صنع مأسرتي وسينو أتو تاي دندا انكاب تزتبين اللو مأسرتي توساقي حمشتشح بر مغطعتون تبين اللو طبقات خصاصين أقول بلزينا فرنسا أجانس فرانس كم زغلتو أتو تاي مساريا قاعد تقوز تقددلو أبقوان كوينات تقراي نعو علاماز قبر متكعتي سلازنا بري قبل تزاريبو أتز تبين وساني دما نعوون معفاني زتقبري بوليتيكاوي وديتيو قبل تزاريبو أتو تاي كابتي زغربالو تقلال لاقستات أتوم كل تخبرت زبهلو نتا خمز تبادز عبرت أبغو أبت أوان نتاز تسانبتلهم كستات أبقبنا وشقي إثيوبيا مستلعي موكان ويمسترح لفكا بمهاب أبلع لسناوي تمكل خال هاجر قد أتن موراد عبي مدلاوات يروزولو من بارهم يذكر
ጠበቁ ንዶቾቬሌ ከም ዝገለጾ ንቤት ፍርዲ ካብ ዘቕረቦም 13 መቕለሊ መቕፃዕቲ ነጥብታት እቶም 12 ተቐባልነት ረኺቦም ምንባሮም ኣዘኻኺሩ። ኣቶ ታዬ ደንዳ ኣብ ሓደ እዋን ምስ ኣብ ኣሕመድ ቀንዲ መሓዙትን መሻርክትን ዝነበረ ኮይኑ ቅድሚ 2 ዓመት ብዝሃቦ ነቐፌታ ምኽንያት ካብ ሓላፍነቱ ብምንብራር እዩ ሕጂ ዝእሰር ዘሎ። ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ነቲ ኣብ ምብራቕ ኮንጎ ዝጸንሐ ነዊሕ ግጭት ንምፍታሕ ዝዓለመ ዓብ ስምምዕ ከም ተበጽሐ ኣፍሊጡ። እቲ ስምምዕ ንኮንጎን ሩዋንዳን ዘሳተፈ ኮይኑ ኣብ ርእሲ እውን ሰላምን ቁጠባን ምትሕግጋዝን ዘጣመረ እዩ። ፕሬዚደንት ትራምፕ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ እቲ ስምምዕ ኣብ ዞባ ዓበይቲ ቀላያት ዝረአ ዘይምርግጋእ ንምቕያር ዝሕገዝ ወሳኒ ስጉምቲ ምዃኑ ሓቢሩ። بمسارة السممع أمريكا كلتين هاجرات تكنولوجين إندسترين وسانة زخونو كبرات بركوتات معدنات كتركبيع السممع زم الصعبو مسارة عندنا بتاعت زكاتتي أمو ريبوبليكا ديمقراطية كونغون رواندا زلاقي زخونة سممع مقرات توثيق جبر أبتو زوبا زنكاسا عسوز منقستاويان زي كونو يطوقات حيدتات عد كونغو ردون كفتحن بسنكت ግጭት ዝተፋናቀሉ ዜጋታት ናብ መነባብሮኦም ዝምለስሉ መደብ ክጅመር። ራብዓይ ኣብ ምብራቅ ኮንጎ ዓመትን ሕሰት ሰብኣዊ መሰላትን ዝፈጽሙ ወገናት ናብ ሕጊ ቀሪቦም ፍርዶም ክወሃቡ እዮም። ብወገን ቁጠባዊ ረብሓ ፕሬዚደንት ትራምፕ ከም ዘረጋገጾ ኣሜሪካ ምስ ክልቲአን ሃገራት ንግድን ማዕድንን ክትጅምር እያ። እዚ ድማ ኩባንያታት ኣሜሪካ ኣብ ቀረባ ግዜ ናብ ኮንጎን ሩዋንዳን ብምእታው ኣብ ስራሕት ሙዓድን ካልኦት ስትራቴጂካውያን ዓውድታት ወፍሪ ንኽትገብር መንገዲ ዝፀርግ ምዃኑ ተገሊጹ። ባንክ ልምዓት ኣፍሪካ ኣብ ኤርትራ ዘሎ መሰረተ ልምዓት ንምሕያል ቁጠባዊ ዕድላትን ንምስፋሕን ዝዓለመ ካብ 2025 ጀሚሮ ን2 ዓመት ዘገልገለ ሓድሽ ግዝያዊ ስትራቴጂካዊ ውጥን ምሕንፃፁ ኣፍሊጡ። እቲ ባንኪ ነዚ ውጥን ዝውዕል $119.7 ሚልዮን ፋይናንሳዊ ሓገዝ ከም ዝመደበ ሓቢሩ። ኤርትራ ዋላ እኳ ምስ ትሑት ኣፍራይነት ክሊማዊ ጸጥታትን ድሩትነትን መሰረተ ልምዓትን ዝተተሓሓዘ ብድሆታት ይገጥማ እንተሃለወ ምቕሉል ቁጠባዊ ዕብየት ተመዝግብ ከም ዘላ ብምርዳእ ነቲ ዕብየት ንምድጋፍ ኣብ 3 ቀንዲ ዓንድታት ከም ዘተኮረ ኣረዲዩ። ንሶም ድማ ጸዓት ማይን ጽሬትን ከምኡውን ቁጠባውን ፋይናንሳዊ ምህዳራን እዮም። እቲ ባንኪ ቀዳምነት ሂቡ ካብ ዝሰርሐሎም ዓውድታት ትቐንዲ ንኤርትራ ጋጢምዋ ዘሎ ዘይእኹል ዘይስሩዕ ክቡርን በካድን ቀረብ ጸዓት ክትሳቐ ምጽንሓ ይገልጽ። ከም ጸብጻብ እቲ ባንኪ ክሳብ መወዳእታ 2022 ኤርትራ ካብቲ ዝነበራ ናይ 150 ሜጋዋት ዝተወሳሰበ ዓቕሚ ብሰንኪ እርጋን ማሽነሪታት ሰኣን ጽገና ኣስታት 35 ሜጋዋት ጥራሕ ንኣገልግሎት ከተውዕል ጸኒሓ። እዚ ድማ ን52 ሚእታዊት ናይቲ ህዝቢ ጥራሕ ዝሽፍን እዩ ይብል እቲ ኣብ ኣህጉር ኣፍሪካ ንዝግበር ልምዓታዊ መደባት ዝምውል ባንኪ። ነዚ ንምፍታሕ እቲ ባንኪ ብፍላይ ኣብ ተተካኢ ጸዓት ብምትኳር ኣብ ከባቢ ደቀ ምሓረ ዝትከል ናይ 30 ሜጋዋት ፀሓያዊ መመንጨዊ ፕሮጀክት ንምምዕባል ይሰርሕ ከም ዘሎ ተፈሊጡ። እዚ ፕሮጀክት እዚ ንመፍረዩ ወጻኢታት ብምቕናስ ንኢንዱስትሪታት ንኣሽቱ ትካላትን ስድራ ቤታትን ሓደስቲ ዕድላት ክፈጥር ትጽቢት ይግበረሉ። ብዘይካ ጸዓት ተሓድሽ ስትራቴጂ ኣብ ቀረብ ጽሩይ ማይ ብምውፋር ጥዕና ሕብረተሰብ ንምምሕያሽን ኣፍራይነት ሕርሻን ንምዕባይን ይሰርሕ። ኣብ መዳይ ቁጠባዊ ምሕደራ ድማ ስርዓታት እቶት ውሽጢ ሃገር ንምሕያል ጉልጽነት ፋይናንሳዊ ኣሰራርሓ መንግስቲ ንምምዛን ወፍሪ ንምስሓብ ዝጠቅም ምቹእ ሃዋህው ንምፍጣር ከም ዝዓይውን ተሓቢሩ። በተመሳሳሊ ዜና ቦርድ ባንክ ልምዓት ኣፍሪካ ንኢትዮጵያ፣ ደቡብ ሱዳን፣ ጅቡቲ ዘተኣሳስር ከላይ ምዕራፍ ህንጸት መንገዲ ንምስላጥ ዝውዕል $214.4 ሚልዮን ኣሜሪካ ከም ዘጸደቐ ኣፍሊጡ። እቲ ባንኪ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ካብቲ ዝጸደቐ ሓፈሻዊ ባጀት እቲ $181.5 ሚልዮን ንኢትዮጵያ ብመልክዕ ደገፍ ዝወሃብ ኮይኑ $29.7 ሚልዮን ንጅቡቲ ከምኡውን $1.3 ሚልዮን ንደቡብ ሱዳን ዝወሃብ ምዃኑ ተሓቢሩ።
اتغالي معرف بروجكت اوشتي إثيوبيا 67 كيلومتر رحقت زلوه منقد زتقالل كون كلهم بوغن جيبوتي ناي 18 كيلومتر منقدي متسقاني كمون بوغن دبوب سودان ناي 380 كيلومتر منقدي ممحايشي زكاتتي بتوساخي ابز بروجكت زي اب إثيوبيا 5 كيلومتر اب جيبوتي 15 كيلومتر رحقت زلوهم مقبتي منقدتات زكاتتي اتبانك خمس قولتو إذا حجز أن من قدي وصعيتات ترانسبورت تنهاجرات نمغناس إثيوبيا دبوب سودان مسودب جيبوتي زلون متأسسار بزبلتن ممحاش كمون أفريتي مزواون علم لغاون أداقاتات نمرخاب اللعل أستواتو كلومي كورا سمعتنا أزغتكاتات الوطناخم نلوم استدالو زينا ينيرو أزغتل بغالة تحشتغن راخبينا كساب شعوغن سلام مسكولنا